السلام عليكم. أنا هو الخرقوم البلدي، الذهب الأصفر اللي كيكون في كوزينتكم. واش عارفين بلي أنا ماشي غير ملون ديال الماكلة؟ أنا عامر بمادة الكركمين. هاد المادة هي اللي كتحارب التهابات في جسمكم وكتقوي المناعة باش تبقاو ديما صحاح وناشطين. واخا لوني صفر وكيطبع اليدين، راني مفيد بزاف للسنان واللثة. كنحيد البكتيريا وكنعاون باش السنينات يرجعوا بيضين الا استعملتوني بطريقة صحيحه. باش تستافدوا مني مزيان، ديما خلطوني مع شوية ديال الابزار في الطياب ولا شربوني مع الحليب دافي، ولكن ردوا البال ما تكتروش مني بزاف الا كنتو كتاخدوا الدواء ديال جريان الدم ولا عندكم مشاكل في المعدة. ديما استشروا الطبيب ديالكم. ديروني صاحبكم كل نهار في الماكلة وغادي تحسوا بالفرق في صحتكم. إلا عجبكم الفيديو ما تنساوش تشتركوا في القناة وديروا like وبارطاجيو الفيديو باش تعم الفائدة. بسلام عليكم.